ادخل. أنا صار لي شهور محبوسة وما حدا اهتم فيني. سلطانة الله يوفقك، لا تزعلي، شو نسيانة إنك حامل؟ حتى أولادي ما بعرف شي عنهم. ما اشتاقوا لي برأيك؟ يمكن نسوهن أمهم. بدك تطولي بالك، شغلة بدها صبر. هلأ المهم تقومي بالسلامة انتي وابنك، وكل شي مع الوقت ممكن يتصلح. إن شاء الله يصير مثل ما عم تقولي، بس قرار مولانا لسه ما صدر. بعد الولادة بده يعاقبني أكيد، ممكن يعدمني، بركي ما سامحني. يا رب يا رب رحمتك. هاد كله تمثيل، هاد الفرح كله تمثيل وكذب لحتى يخبوا الحزن والأحقاد. طول عمره هالقصر قصر دموع وخيبات. نارين شكلي بدي أولد. سلطانة؟ يا حراس روحوا نادوا للحكيمة بسرعة، سلطانتنا عم تولد. لا تخافي يا سلطانة، اهدي وتنفسي منيح. سلطانة؟ الحمد لله. الصراحة خفنا عليكي كتير لما كنتي عم تولدي. القابلة قالت إنه الولادة كانت صعبة ومعسرة شوي. معناتها كانت بنتي حاسة فيني وعرفت شو رح يصير لأمها، ولهيك ما حبت تيجي على هالدنيا. الحمد لله على سلامتكم. المهم إنه صحتها منيحة، ربنا يحميها ويخليها. انت شو عم تساوي لاليزار؟ من شو خايفة يا سلطانة؟ القابلة لازم تشوفها وتفحصها منيح، لا تخافي عليها. يمكن لو إجاني أمير كان مولانا فكر يسامحني، بس هلأ صعب. مزبوط ما جبتي أمير، بس هالسلطانة الصغيرة وشها مثل القمر، وأنا متأكدة إنه مولانا السلطان بس يشوفها رح يهدى إن شاء الله. أنت بس استني ليخلص الحداد. إن شاء الله.